حبيبكم اصدقائي، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم رجعت لكم بفيديو جديد و vlog جديد. اليوم رح اخذكم معي بمشوار كتير حلو، كتير كتير رائع، ان شاء الله يعجبكم. اليوم رح نروح على بحيرة قطيني. طبعا ليش عم سقف انا؟ بحيرة قطيني تقع في القسم الجنوبي الغربي بمدينة حمص. طبعا هيك مناظر كتير حلوة كتير رائعة. بحيرة انا وصغير شو كنت مفكر بحيرة صغيرة، عم طلعت بحر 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 نظامي، كثير مناظر حلوة كأنك رايحة بحر عن جد، كأنه صار بحر بحمص عن جد، شيء كثير حلو. بس قبل نبدا حط like واشترك بالقناة وفعل زر التنبيهات وشارك المقطع بكل مكان، واكتب لنا تعليق بعبر عن رايك بالفيديو، انه رايك كثير بهمني بهذا الفيديو. وهلا رح اخذكم معي على بحيرة قطيني وعلى قطيني، يلا نروح. وهون وصلنا على بحيرة قطيني، أو فينا نقول سد قطيني. مساحة البحيرة تقريبا 61 كيلو متر مربع، يعني كتير كبير كتير، ما شوي. يعني ما بعرف إذا كبير هو بالنسبة للمساحات، بس يعني إذا بتوقف هيك تلاقي مساحة كتير كبيرة إنه فيها مي. بعدين رحنا على منتزه قطينة. بس الأحلى من هيك إنه قررنا نعمل فتي، والشباب نسيانين يجيبوا زبدية معهم مشان نخلط الحمص، بس لقينا ربك حميد بالسيارة سطل، خلطنا فيه الحمص. الزبدية هذا الاختراع اللي بيخلطوا فيه الشغلات. زبدية زبدية نسيانين يجيبوا قدام سطل، بدي أعملكم فتي الله يبارك له. طلعت تشبه كل شيء إلا فتة الله يبارك له. سبحان الله. وبس لهون بكون خلصنا الفيديو، ان شاء الله يكون عجبكم. اذا عجبك حط like واكتب تعليق يعبر عن رايك بهذا الفيديو، واشترك بالقناه وفعل زر التنبيهات، وشارك المقطع بكل مكان. وال like كتير بيساعد اليوتيوب لينشر الفيديو لناس اكتر، فحطوا لنا like ودعمونا مشان نستمر بالتنزيل، وان شاء الله بالايام القادمه رح يكون المحتوى احلى واحلى باذن الله وافكار جديده.